Déjà الناس اللي ما فاهمين السهل مثلا نصب عليهم، هو كيقول لك انايا ما غاديش ديرها بيا، ما غاديش دير كذا، انا راه مطولانطي، اشنو هما الضمانات انت، ولكن في الواقع سهل تنصب عليه. اسهل حاجة تنصب على هاد الناس هادو اللي ما فاهمينش. قلنا في الشركات اللي كيبيعوا في طور انجاز، مثلا كتجي لهاد البيرو، كتلقى هاد البيرو مثلا نقي، فيه شي دريات زوينين من داكشي، السميات، اقامات فلان وداكشي. كتجي كتهضر على الثمن، شحال الثمن؟ 10000 درهم، 9000 درهم، عندنا هادي، عندنا هادي، عندنا هادي، مزيان. كتزيد كتهضر الطوموبيل هذا، كتمشي عاوتاني لواحد البيرو اخر، اي نتوما اش كديروا؟ ها les maquettes، ها المسائل، ها المسائل، ها المسائل. ما عجبكش، كتضرب الطوموبيل هذا، كيبان لك واحد الشركة العروض ديالها مزيانين، هي كتلقى نفس البيرو، نفس هادي، نفس هادي، نفس البيرو، كتلقى المسائل ديالها، كتقول لك هاد les maquettes تا هما هادي هادي هادي، كتلقى عرض زوين. هاد الشيء اللي كنهضر لكم راه كنقولو وكنتخيلو وعرفت اش كنقول. والمشكل راه الا بيني كاع نقول لكم الاسماء ديال ديك المنطقة اللي كانوا فيها هاد المشاريع، ونقول لكم كانت الشركة فلانيه وكانت الشركة ديال فلان وكانت واحد الشركة اخرى كانت دارت واحد العرض اللي هو زوين، وكانوا كيطلبوا بالتسبيق. المشكل اللي كان عندهم كانوا كيطلبوا بالتسبيق كبير شوية، والعرض ديالهم كان واعر والناس دفعوا ليه ووقعوا فيه مشاكل. حاليا ما عرفتش كيتكادوا مشاكل ولا شي حاجة. المهم دابا راه دازت واحد المدة ديال 5 سنين ولا 6 سنين، يلاه دابا خدام تستأنف هاد الاشغال. المهم تكرفسوا الناس واحد الوقت، كانوا مصدعين الوقت، رجعوا الفلوس ديالهم وداروا. قلنا هذا هو الطريق اللي كيشد ديال الزبون، ما كيسولش على شكون هما، ما كيسولش على واش عندهم التيترات، ما كيسولش على الرخصة، باسم شكون هذا المشروع، شكون هذه الشركة، شنو المشاريع اللي دارت ودارت ودارت ودارت. حنا كنا كنبيعو في طور الانجاز، يعني حنا كان عندنا مشاريع ديالنا صغار وما كانش عندنا بيرو، الارض مشريه، كان عندنا ال titre ديالنا. وكاين مثلا اللي جا كيقول لك شنو فين هو البيرو ديالكم؟ كنقول له البيرو ما كاينش، حيت حنا مشروع صغير قربنا صافي نكملوا les appartements، واش بغيتي شي بيرو؟ حنا دابا هادشي اللي كيبان لينا، حنا كيبان لنا صافي، علاش تكلف راسك بالبيرو؟ الو فلان فلان، عيط لهذاك، عيط لهذاك، صافي les appartements غاديين وكيتمشاو même pas دغيا كنعرفو. ولكن كاين بعض الناس كيشوفوا من الجانب ديالهم، كيقول لك الناس هادو ما عندهمش بيرو. تواصل معايا، قلت له ودي راه الارض مشريه، وكان قال لي ودي شكون اللي غادي يحمي لي الحقوق؟ قال لي شكون اللي غادي يحمي لي الحقوق ديالي؟ او الا مش شكون غادي يضمن لي انايا الحقوق ديالي وداكشي. يعني البيرو تكري شي كراج ولا دير مثلا ال conteneur ولا دير داك البيرو ديال PVC، دير بيرو ديال PVC اهم من انك تشري ارض. باش تشري ارض وسط كازا مخصصة للعماره ساويه الطرف ديال الفلوس، يعني 600 مليون، شحال باش غيتبقى من البيرو مقارنة بالارض؟ والو. باش كيجي شي واحد يقول ها هي الارض، وهاد الناس هادو وهاد الفلوس وهاد مالين الارض غادي يصبروا في الارض. الناس اللي شارين الارض غادي يصبروا فيها ويجريوها ويزيد ويهرب. راه اللي دار بيرو وما عنده ارض لا والو هو اللي غادي يهرب ويزيد مع الطريق. يعني حنايا باش نتفاهموا، باش ما نطولوش في هذا الفيديو هذا، ما كنشوفوش البيرو، ما كنشوفوش داكشي، ما كنشوفوش داك التخربيق كامل. كنشوفوا اولا كنشوفوا ال titre الارض واش مشريه، كنشوفوا ال plan واش داز، يعني داك ال plan اللي كتوري ليا نتايا واش انت هو اللي غادي ناخذ، فهمنا؟ يعني الدولة راه دارت خدمتها. يعني كنشوفوا titre باسم من؟ باسم شركة مثلا فلان. كنشوفوا الارض باسم شركات كذا وكذا، ال plan بنفس ديال ديك الشركة، والرخصه يعني ديك الرخصة. هنايا فاش كنشوفوا داك ال plan انه فعلا داك ال plan هو اللي غادي يكون والاشغال راه غاديين، اش كندير؟ كندفع في الحساب البنكي ديال ديك الشركة. قبل ما ندفع فيها كنشوف شنو هما مالين هاد الشركة، شكون هاد الناس اللي كيسيروا، شنو هما المشاريع اللي داروا سابقا، واش كيحترموا الناس اللي واخدين عندهم. عاد كنشوفوا الثمن، ماشي كنشوفوا انا داك الديكور وداك التخربيق عاد كندخلوا ليه، لا كنشوفوا هاد المسائل، عاد كنشوفوا الثمن واش مناسب لينا ولا ماشي مناسب لينا، وكندفعوا ديك الساعة وكنتوكلوا على الله. فهمنا؟ هذه هي المسالة اللي كاينه. وهذا ما كان في هذا الفيديو هذا، والتحيه لكم جميعا.